Un surpresseur على deux bassins. Un surpresseur على les deux bassins الآخرين. وشنو يعني زاد؟ كل bassin il est équipé par des agitateurs pour assurer l'écoulement ou éviter la décantation des boues. البو اللي فيها نحكي لكم الترم تاع بو هي اللي فيها لا ماتيير اورغانيك فيها لي بكتيريا pour éviter que الديكونتي هذيك نعملوا لها ديما ميلونج معناتها ديما تتخلط سان ايكولمون باش تخليها تنشف وباش ما تخليهاش تهبط. هنا ابوبري ابري ان سارتان تون سيجور بعد وقت معين لهنا الماء يمشي نجم نقولوا الي ايبوري مي شنو فيه سكون ابيل في الخروج نتاعو سامت ليكور الليكور فيها دو لو ايبوري افيك دو لا بو avec de la boue, les bactéries. Le traitement secondaire. C'est un ouvrage qui permet la répartition vers les 4 décanteurs secondaires. Quel est le décanteur le rôle نتاعو? Le rôle نتاعو c'est purement physique. La boue, elle décante au fond, le maء يهبط اللوط, البو تهبط اللوط, ou le maء il refait surface, ou il يخرج في الواد. Ça, ce sont des eaux épurées, traitement épuré traitement secondaire. Ce sont des eaux qui répondent à la norme, la NT 10602. بالنسبه للبو قلت لكم الديكونت فون c'est un phénomène purement physique لهنا احنا ما نعملوا حتى شيء البو لا توندونس ا ديكونتي ومن بعد شنو نحنا هي فما ان ركلاج فما كلاج دو سيرفاس ان كلاج دو فون الفورمه نتاعهم لي ديكونتور هما سيلندروكونيك فما الركلاج دو فون يخلي البو يقربها للجوب سنترال الوسط باش تجبد وترجع بارتي منها ترجع لا ماجور بارتي للباسان دو باسان دايراسيون علاش pour le réensemencer باش نعاودوا باش الوسخ اللي يجي من بعد يتروفغا لي بكتيري نيسيسير بور لو ديغرادي خاطر كل مره نقعد نعمل في السوتيراج وما نرجعش كيفاش ساكوفرير هنا الماء اللي يجي بعد ما بقاش كلش يعالجوا سي بور سا نرجعوا بارتي كبيره 100% من الديبيت كاناليزاسيون. هنا البكتيري هي بصفه عامه كي العب نحسبها فما عندها عمر وعندها كاباسيتي هي باش تتجدد نحن اذا نجبدوا منها كل مره باش تتجدد لا كونتيتي سكون ابيل لي بون اكسي لي بون اكسي نجبدوهم pour assurer un certain âge de boue. هذه بو en excès ils sont pompés vers les épicisseurs. بالنسبه للماء وفاء توا الماء الى ايتي بوري وخرج على روحه ومشى صب في الواد ومن بعد صب في الميليو ريسبتور. بالنسبه للبو توا اكتوالمون البو elle est pompée ce qu'on appelle les bons excès كما قلت لكم هنا بارتي كبيره ترجع للباسان والباقي يرجع للابيسيسور. هنا c'est un phénomène purement physique c'est un épaississement statique. البو elle a tendance à s'entasser على بعضها معناتها تدخل à une concentration de 8 grammes تخرج à une concentration de 30 grammes 30-35 grammes 4 fois اللي دخلت به. شنو هي باش نحيو منها كونتيتي كبيره نتاع ماء علاش الابيسيسمون باش نحيو الماء خاطر لابو شنو هي او فون سي دو لو افيك دو لا ماتيير دونك شنو نعملوا في الابيسيسور elle a tendance à s'entasser تهبط على بعضها الماء ce qu'on appelle le surnageant يخرج يرجع à la tête de la station il est retraité واللي بو voilà واللي بو توا une fois épicé تعدي bassin de stockage ou là c'est un stockage intermédiaire il est tout le temps agité وبعد من لاجيتاتور من الباسان ستوكاج يتعداو بالديزيدراتاسيون ميكانيك. لا هنا لو فينومين شنو فما اون سوليسيون دو بوليمير كون بريبار نحضروها سوليسيون دو بوليمير نزيدوها للبو. شنو السوليسيون دو بوليمير هو الى توندونس باش يلصقك البو لبعضها ومن بعد نحن نعملوها entre deux filtres à bande معناتها دو توال كبار البو تدخل في وسطهم كي المعصرة الماء البو والبوليمير مخلطين بعض يدخلوا بيناتهم ونعصروا عليهم باش نخرجوا منهم البو باتوز. علاش نخرجوا فيهم البو باتوز بور كال سوا ترانسبورتابل باش من بعد نحن لو نصبوها في الديشارج. هذه سي ان سو برودوي دو لا ستاسيون هي دخل تراو فيه ماء وبوليسيون السو برودوي دو لا ستاسيون هما زوج واحد اللي بيان اللي هو الماء ايبوري وخرج دون لي نور والبو سي ان سو برودوي اللي سي ان سو برودوي لازم منه فما ستاسيون كي برودوي با دو بو كيلكو زون معناتها اللي هما لاغوناج وفما توتال يزون ينحيوهم مي سي ان سو برودوي اللي توا اكتوالمون اللي اون فوا ترانسبورتي تصب في ديشارج كونترولي بروبر على الناس. هذه هو لو بروسيدور دو تريتمون تاع الماء. دونك نحينا الديشي سوليد نحينا التراب نحينا الزيوت قاعدين البيولوجيك من البيولوجيك كنا سيباري لي بو بالماء الماء خرج على روحه جينا البارتي بو بارتي كبيره منها نعاودوا نرجعوها للباسان بارتي الاخرى اللي سكون ابيل لي بونكسي تصب في لي ديبيسيسور فوالا من ليبيسيسور الباسان ستوكاج والباسان ستوكاج للديزيدراتاسيون ميكانيك. وي تفضل.